بسم الله على بركة الله. السلام عليكم، أهلا وسهلا خوتي خواتاتي، صباح الخير عليكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير وعلى خير؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. البنات خوتي وخواتاتي، شكرا لكم على التعاليق الزوينين، شكرا لكم بزاف. كيسولوا في الوالده، الله يعطيكم الخير. ها هي كاينه معايا اليوم، غتشارك معكم الغديوه ديالها، واحد الوصفه. قبل ما نبداو دائما نصليو على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. الوالده، السلام عليكم، دايرين بنياتي وليداتي؟ لاباس عليكم؟ سمحوا لي راه صوتي تبدل. لاباس عليكم؟ توحشتكم والله الا توحشتكم، وبلا بكم ما كاين والو. الحمد لله وشكر الله بنياتي وليداتي على سلامتكم. اليوم شنو غتوجدي لينا؟ غنوجد لكم طاجين طاجين غنديروه بخضيره، عندنا بالبسباس والقوق. ها هو يا صايبتو، درت ليه الحامض. تنبغي نديرو في الطاجين عاد باش ما يكحلش. تنبغي نديرو في الطاجين عاد نشلو. هنا عندي البسباس، جبت انا داك الصغيور زوين فتي. ها هو هادي بسباسه، هي قطعتها على 4 صغيره. عندي هنا 2 بطاطات حلوات، وعندي هنا واحد الجزره قطعتها، هي غسلتها وقطعتها طريفات صغار زوينين. عندي جلبانه هنايا، عندي شويه ديال العطريه مخلطه، عندي شويه الزيتون. نمشيو للطويجين. مرحبا، بسم الله. بسم الله. نتوما هنا الطويجين ديالنا هو. انا ما بقيتش نجيب الدجاجه، وليت نجيب غير الجنيوحات، يلا كنغلب عليهم. كيطلعوا اقتصاديين، كيطلعوا اقتصاديين وزوينين رخاص. وزوينين رخاص، والله يجعل البركه على قد الحال. عندنا هنايا بصيله، ها هي درتها خضاريه، درت شويه الملحه، درت شويه ديال الزيت. ها نتوما يا الزيت تا هو اقتصادي. دايره ليه تقيبه. حيت ولا كلشي غالي. ها انتو شويه الزيت، بركه، الله يجعل البركه. المليحه راه درتها. هنا غنديروا شويه ديال العطريه ديالنا، ها هي شويه العطريه ديالنا، شويه القرفه، شويه شويه سكينجبير، القرفه، شويه السكينجبير، شويه الخرقوم عاديه بلا البزار. انا ما كنديرش البزار، ولفت انا ما كنديرش البزار. الا بغيت شي فليفله وبغيت الحار كندير فليفله من الفوق. هادشي اللي كاين. خليه يتقلى واحد شويه، وغنديروا ليه الخضيره ديالو. على بركه الله. ها نتوما معنا البنات. ان شاء الله نخليه يتقلى. ها هو يا تقلى على خاطرو، ضروري تقلى. نزيد له واحد شويه ديال الماء مسخون هنا. هاد الماء انا غليته، غنمرق به واحد شويه، وفي نفس الوقت غنستعمل واحد الوصفه غنوريها لكم اللي انا حاليا كنديرها، حيت رغم هذاك الدواء كله اللي درت وباقي صدري كيخرشش، باقي صدري فيه تخرشيشه. فيها المغلى ودرتوها في البراد. ها هو غلا. غدير لنا الوالده شي وصفه. خليه عتقينا نتشحر. خلي اختي الطويجين. خليو هادشي لهيها. عتقينا بهاد نتشحر الوصفه. لينا الطاجين. الوصفه ديالي ديال الكحبه، واللي كنديرها انا بحال السيرو. انا شربت الصباح مع 8 قبل الفطور، ودابا غنوجد للغدا. نشرب تاع. بسم الله على بركه الله. انا غنوريكم البصله، الوصفه بالبصله ديال هاد الوقيته. الناس كلشي اش تقولوا ليهم؟ انتيبيوتيك. انتيبيوتيك. ها ديك ديال البصله. ها انتم حبيباتي بنياتي وليداتي، لا بغيتو تداويو راسكم. البصله الحمراء، البصله الحمراء. ها هي حمراء، شتيها؟ ها هي حمراء. لا عتقينا انا كي كنحبها فيها الكحه. تعطيوها الخاطر وتصبروا معاها باش هي تصبر معاكم. واخا تبكيكم، واخا تحرككم وتبكيكم، صبروا راه معاها. غتشافيكم. والشافي هو الله سبحانه وتعالى. الانسان يدير السبب وكمال على الله. الدواء انا قهرني، عرفتي شحال ديال الدواء والكريدي والفرماسيان والدواء كله دابا غالي. هذه يعطيوها حتى للوليدات، كلشي الدراري الصغار كلشي اللي قد عليها. عتقينا بها.
هنا ما تخسروا حتى حاجه والو. انا مقطعه دابا طريفات، هذا قدو حكيته للغدا، وهذا غنخليه ان شاء الله للعشاء. صافي الله يعطيك الصحه. وهذا ان شاء الله غنخليه للعشاء. البنات اللي كيسولوا في الوالده رجعات لكم وصفات. الله يعطيكم الخير، الله يحفظكم ليا، كتسولوا عليا. جزاك الله. قالوا لك توحشوا الصوت ديالك. جزاكم الله خيرا. واخا صوتي راه تبحبح ماشي مشكل، المهم هو الحمد لله. عرفتي انا دابا حرقتني البصله واني راه زينه. هاد الحمراء كتكون شتي. هي زيدي. انا غنجمعها. شوفوا واش غندير لها. الماء راه طيبته ياك. ناخذ كاس كبير. بسم الله. والله ما صبرت انايا. صبري ليها راه زينه. عرفتي حرقاتني وتصرفات الدواء الدواء. والله الا عيني دابا كيدمعوا. بسم الله. هذا راه الماء طايب. حيدي الكاميرا ديالك. واخا زيدي عندي. ها هي درتي ليها الماء طايب. ها هي. شوفوا هذا راه مشروب. شوفوا مشروب صحي. شوفوا هاد النزله هذه والله بنياتي وربي شاهد عليا لهادي الا وافقت ليا لصدري. هانتوما ساهله ما غتخسروا والو. ربي شاهد عليا. وزوينه الشرايين، زوينه القلب، زوينه للسخفه، زوينه لكل شيء. راه دواء. وافقت ليا كتخرج ليا كتخوي ليا صدري. هانتوما بنياتي. غادي يصفيوها ولا نشربوها هكا؟ لا نصفيها بطبيعه الحال. نخليوها حتى تطلق. نطلق واحد شويه الدفا. بين ما دفات شويه. شفتوا كي دايره. ها هي. غنخليوها واحد شويه الدفا وغنصفيوها. بين ما بردات في الصفايه بحال هكايا نصفيوها ونشربوها. بين ما بردات وغنشربوها. ما نديروا لا سكر لا والو. والو. ديري السكر. ندوقو ونرد عليكم ما الخطا. كانش السكر ديريه مع هذا الشيء ديال الدواء. اصلا السكر راه ماشي صحي، راه مضر. اي والله يعطيك الصحه. خليوها على جنب ونمشيو نكملوا طاجيننا. يا الله. هانتوما وهذا الخير تبارك الله. هذا بنيتي الليمون زوين. هذا قال لك شو اللون ديالو؟ بس مسقيب ما عقلتش. هذا اللي خديتي ب3 دراهم ولا 2 دراهم ونص؟ لا هذا 2 كيلو ب100 ريال وكيلو ب60 ريال. الله الخير ما شاء الله. ما شاء الله. اللهم بارك. حلو حلو حلو. صايبت فيه شويه ديال الكونفيتير. تبارك الله. هي راه صوبت الوالده واحد الكونتيتي قليله وجا زوين الصراحه وطريقه سهله ما كيخرجش بزاف. هانتوما تبارك الله. شتي كونفيتور ديالو. الكونفيتير ديالو ها هو. تبارك الله. ها هو. شتي الكونفيتير ديالو. شتي والله يعطيك الصحه. ها هو في طويجينه. والله يعطيك الصحه. المهم نكملوا معكم الوصفه ديال الطاجين ان شاء الله ونشوفوا. حنا قلتي لي اش غنديروا لهاد الليمون. هذا غنديروا مع الخيار عصير. اييه غنديروا كويسات مع الخيار. الخيار عندي ها هو. هذا ماشي خيار، هذا الفكوس البلدي. شتي هذا الفكوس البلدي ومع خيزو. صافي. ها الخضيره ديالي عصير ديال خيزو. وغندير فيه شويه المزهر وغندير فيه شويه القرفه وسون سكر. بلا سكر. يلا البنات باش ما نطولوش عليكم الفيديو نمشيو لطاجيننا. نمشيو نشوفوا الطاجين فين وصل. هنا توحشت الطويجين. شتي ملي وليت الحمد لله وشويه لاباس توحشت الطويجين. اما راه كنت ما كنحمل لا طاجين لا ماكله لا والو. باغا غير دانون وباغا باغا بيمو وباغا الحليب بالسيرو وباغا داكشي. تتفشش. فششني المرض شويه. فششني المرض شويه. واني الحمد لله والشكر لله. الله يجعلها مغفرة الذنوب. الحمد لله والشكر لله. بعد ما تقلى لينا الطاجين شويه غنديروا ديك المويه السخونه اللي عندنا اللي درنا منها في البصله. ها هي شويه القياس. بارك الله يجعل البركه. هاك صافي. ديري الخضر. وغنستف الخضيره ديالي. بين ما غنستف الخضيره ديالي نرجع معاكم. يلا بقاو معنا البنات اللي وصلت حتى لهنا ما فيها باس. ديري واحد اللايك الا ما درتيش لايك، واحد الاشتراك طبعا الا عجبتك القناه ديالنا والمحتوى ديالنا. شكرا لكم بزاف. نتلاقاو ان شاء الله ملي تكمل والده تستافد الخضره الطاجين. هانتوما معنا. هادو دوك الراس ديال القوق. هذاك ما عرفت
هذيك ديال القوق، ها هي العود ديال القوق، ها هو غنديرو في التحت، وديك ديال البسباس قطعتهم صغيورين، عاد غندير دوك الكبار الفوق، هادو كنديرهم من التحت نعمر بهم الطاجين. يلا نتلاقاو ان شاء الله ملي تكمل تستف الخضره. ها هو الطاجين ديالنا، انا استفت الخضيره، اييه ها هي الخضيره، غندير واحد شويه الملحه من الفوق، رشه الملح. ها هو كلشي كاين هنا، جلبانه، القوق، بسباس، بطاطا حلوه، خيزو، كلشي ها هو ناضي تبارك الله ما شاء الله، اللهم بارك. ما شهيتكم. شنو ديري دابا؟ ندير شويه ديال زيت العود من الفوق، واخا راه فيه الزيت هذا، ملي ندير ليه زويته العود كتعطيه شويه ديال اللذه والبنه. يا سلام. حنا كنا شحال هادي كنطيبوا بزيت العود، دابا ملي غلاس راه ولينا كنشموها. والله الا ولينا كنشموها. ها هي الفليفله، لا تبارك الله تبارك الله تبارك الله. الفلفله يا سلام. ندير لكم واحد النسيمه ديال الزعتر، حيت ما انا كيعجبني الزعتر في الماكله، في كل شيء. تبارك الله على الزعتر. صح الصراحه هذا انا غاسلاه، هذا الزعتر ديال الدار البيضاء. هذا الزعتر، هذا زعتر هادي. شتي يا سلام كيجي هاد الطاجين. ما شهيتكم تبارك الله ما شاء الله، اللهم بارك. ايوا ها نتوما هادشي اللي عطا الله، هادشي اللي كاين قاسمنا معاكم البنات. تبارك الله. ها انتم تبارك الله ما شاء الله طاجين يا سلام. هو كيبربر يقول اجيو عندي، هو كيفرفر. هو المهم البنات كان هذا هو الغدا ديال اليوم يطيب. شاركت معكم. اييه هذا طويجين ديال الميمه، القوق والجلبانه والبسباس والشي الاخر خضيره. داكشي اللي عندكم ديروه صافي. دابا غتسد عليه تنقص عليه. شهيوتي كانت صافي هي غتنقص عليه، ونتلاقاو ان شاء الله ملي تكمل نوريكم الاطباق اللي الزعتر. ها هي شفتيها، ها هي مغسوله. اي تبارك الله ما شاء الله. كنصبيها كلشي، نديرها في كلشي، هي ما فيها لا ما لا والو، خليها غير هكا. ايوا هذا هو الطاجين ديال اليوم. دير الوالده العصير ونكمل معكم ان شاء الله. يلا البنات خليت لكم الراحه، وشكرا على التعاليق، وشكرا ما على تنساونيش دعيو معايا بالشفاء. يعطيكم الخير. يلا هذه سميتها لايك يحفظكم. يلا مع السلامه، نتلاقاو ان شاء الله. بعد ما بردات لينا البصيله ديالنا اللي صايبناها، هي غادي نصفيها. شتي هي حاولوا البنات تشربوها لوليداتكم، واخا ما يبغيوهاش شربوها ليهم، زوينه راه غتنفعهم. هادي راه اونتيبيوتيك خير من الدواء. هادي راه اونتيبيوتيك وصحيه للوليدات. ها انتم تبارك الله ما شاء الله راه طلقات. ها انتم يا سلام. يلا بصحه والراحه. دافيه نشربوها دافيه، بصحه والراحه نشربوها دافيه هكا دافيه. الله يجيب نشربها الشفا. دابا نيت. بسم الله البنات. هانتوما بعد ما طاب الطويجين ديال الوالده، هانتوما تبارك الله ما شاء الله. هانتوما يا سلام. هانتوما طويجين بالبسباس والقوق، شويه جلبانه، شويه خيزو. هانتوما يا سلام يا سلام. هانتوما تبارك الله راه جا معلك، جا زوين ما شاء الله. والعصير اللي قلت لكم غديروا هانتوما تبارك الله حتى هو راه جا زوين. هانتوما درتو بخيزو بالفكوس والليمون ما شاء الله. اللهم ديمها نعمه واحفظها من الزوال. كانت هذه هي الغديوه ديال الوالده، بغينا نشاركوها معكم. بالصحه والراحه. ما تنساوناش البنات من لي لايك ديالكم، الاشتراك القناه ديالنا باش تزيد القدام، راه بكم باش حنا غاديين للقدام. كنشكركم بزاف على التعاليق الزوينه. المهم كان هذا هو الغدا ديالنا ديال اليوم. نخلي الوالده الكلمه لكم. ايوا بالصحه والراحه بنياتي. ما شهيتكم ديروا هاد الطويجين وديروه بحالو، راه زوين ولذيذ بزاف وصحي وباقي كيبقبق. صحتكم وراحتكم. ما تنساوش الوصفه اللي عطيتكم ديال البصله، راه مهمه وزوينه. ديروها الله يرضي عليكم. بالنسبه لهذا البرد
راه صحيه صحيه 100%. يلا البنات، خليت لكم الراحه في فيديو اخر مع وصفه اخرى ان شاء الله. حياكم الله.